السلام عليكم. هاد الفيديو ضروري خصو يتبارطاجا مزيان مزيان، ملي كنقول مزيان خصو يتبارطاجا مزيان ديال بصح، لان بقات لكم يومين، اليوم وغدا. الحاضر يعلم الغيب، اي واحد يعلمو بهذا الخبر هذا، لان نهار الخميس اللي ما عارفينش الناس بزاف ان غادي يكون اضراب ديال الصيادله. النقابة ديال الصيادله دايرة اضراب عام من نهار كامل، حتى les pharmacies يكونوا ديال الحراسة بالليل ما خدامينش. Alors الناس عندهم امراض مزمنة، واي واحد كيعرف شي واحد عنده شي واحد في عائلته ولا في جيرانه ولا ان في الحي ديالو عنده مرض مزمن يعلموا بهذه القضية هذه. الناس ديال السكر، ديال القلب، اي حاجة كما بغات تكون، الناس اللي عندها الحساسية، الناس كتستعمل فونطولين، اي واحد خصهم يعلموهم ضروري وبعجاله، لان نهار الخميس ان شاء الله ما خداميش، واي واحد يقدر يطيح في la merde كما كنقولوا حنايا، يطيح في la merde ديال بصح وغيبقى يحصل وما غاديش يلقى. شحال من واحد غيكون في حاله اللي هي خايبة. الناس اللي عندهم وليداتهم كيرضعوا، الناس اللي عندهم الوليدات كيرضعوا الحليب، شري قبل بيومين، شري لك جوج بواطاج خليهم عندك على الاقل، دير بحسابك نهار الاربع ما تقدرش تعرف شنو كاين، انت ما غاديش تسوق ولا شي حاجة، ولكن غطيح الخميس غتلقاها سالات وغتلقى راسك حصلتي مع ولدك وعندك مشكل. الناس كما قلت لك اللي عندهم اي مرض مزمن علموهم ضروري ضروري يكون في اخبارهم شنو كاين، باش راك بحال هكا. راه انا بالنسبة لي غتنقد روح ديال بزاف ديال الناس اللي هما امراض راه غيقدر يطيح في شي حاله اللي هي خايبة بزاف. انا بالنسبة ليا هادشي اللي دار ديال الاضراب هذا صراع كاين بين اللوبيات ديال الادوية والدولة، كاين صراع بيناتهم ما فاهمينش، ولكن حنا هما الضحية. شكون الضحية؟ هو المواطن المغربي، هو الضحية في هادشي كامل. المواطن اللي ما عندوش على غلاء اسعار، ما غلاء اسعار خليو حنا à part دوينا على الفيديوهات، ولكن هذا مستعجل هذا الفيديو هذا، وخاص يكون الناس كلهم في اخبارهم. ضروري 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 الضحية هو المواطن. الكارثة العظمى هو الناس اللي مشاو تمرضوا ليهم وليداتهم، نقولوا من نهار الخميس غيمرض لك ولدك ولا بنتك نهار الخميس، ولدك ولا بنتك اطرا ليه شي حاله مستعجلة نهار الخميس، ما كاينش مين تشري الدواء، ما كاينش مين تجيب الدواء، الحرارة، la diarrhée، اي حاجة كما بغات تكون اللي كتخرجك مفاجئة وانت ما متوقعاش، وما يمكنش تكون شاري الدواء لكلشي. راك بحال هادشي راه كيأذينا وكيأذي المواطنين بزاف بزاف بزاف. الصراعات اللي هي خفيه بين اطراف كيكون الضحية وسطهم هو انت وانا وهذاك وهذاك وهذاك. ديما كيبقى المواطن هو الضحية في هذا الفيلم كامل. هما ما تفاهموش، حنا مالنا، كاين صراعات بيناتهم ماشي ضروري توقف الخدمة، على القبل ان فيما يكون شي صراع بين هذا وهذا غنوقفوا حنا كلشي سالينا، غنحبسوا حنا كلشي. يكون صراع بين ال transport والنقابه ديال ال transport الدولة، غنحبسوا ال transport في المغرب وغادي الناس نشلوهم السير. يكون مشكل بين هذا وبين هذا غنخرجوا على الناس. ولكن الا الادوية، ادوية راها شي حاجة اللي هي حساسة حساسة حساسة. غتقدر تقول يبقى بالجوع ماشي مشكل، بصله ومطيشه وهذه ماشي مشكل، ولكن الدواء لا، الدواء راه حياة او موت. الدواء يقدر يكون فاصل، والاجل بيد الله، سيدي ربي اللي كيحدد الاجل ديال كل شخص. ولكن الدواء من الضروريات اللي ما يمكنش يستغنى عليهم الانسان، بالاخص اللي عنده الامراض اللي هما مزمنة. الله يشافيهم والله يشافي اي واحد مريض بشي مرض اللي هو مزمن. كنتمناو ليه الشفاء، ما كنتمناوش ليه شي حاجة اللي هي خايبة، ولكن هادشي ما تبقاوش حطونا حنا كبش الفداء وسطكم باش حنا زعما اننا ندويو ونحتجو. راك بحال هكا كتاديونا، كتاديو المواطن. كنتمنى ال message يوصل، كنتمنىكم تبارطاجيو هذا الفيديو بزاف بزاف بزاف، هذا فقط للتوعية. والله يحضر السلام، الله يحضر السلام.